السلام عليكم، معكم toujours boutique VIP، toujours انا متواجد ولاية مستغانم في سلامه حدا la بوزيدا طريق la pharmacie بريكي. حي الصلاة والسلام على سيدي خلف محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. مرحبا بالعالم، تبارك الله عليكم. شيلات la livraison 58 ولاية. بارطاجوا لنا هذا الفيديو le maximum، ثلاثة اللي بارطاجوا بزاف يربحوا بيجاما كيما هذه. اليوم فيديو تحت رعاية بيجاما اقل من 90000. تبارك الله عليكم ومرحبا بالجميع. 50000 حاضره. حاضره 50000، كاين بيجاما تاع 50000، كاين بيجاما. تبعوا الفيديو ومن بعد. هاو حنا نبداو بالبنعيه المفقودة، كما قال لك كل مفقود موجود عند VIP. هذه اللي راكم تحوسوا عليها كاع، هاي عمر راسك غاية. هذه تدور بدي جديدة وتدور بدها وتبقى عليها صباح وما تجيبهاش. تبارك الله عليكم. عندنا فيها ال grenat، الله يبارك، les couleurs برقوق الموف. بارطاجونا الفيديو الشيرات، ثلاثة اللي بارطاجوا بزاف يربحوا بيجاما. عندنا cassis، تبارك الله. هذه دارت ضجه عندنا في دارت ضجه عندنا ورانا جبناها لكم، وكاين la quantité منها والجملة تواصل معنا. عندنا فيها ال bleu nuit ما شاء الله، تاع شهر جاية وما الخضراء، شهر جاية وشهر جاية. عندنا ال vert militaire الله يبارك تبارك الله. عندنا الباج ما شاء الله، les couleurs ما يكملوش. عندنا bleu turquoise اللهم بارك، يضرب bleu grenouille. شيرات capture، جيبي لي capture والواحد تاعك هذه صراحة صح. وعندنا ال rose pâté هاي تاعك noir les histoires. والله راني نافيغي وحده noir، لا والله راني نافيغي وحده noir. تبارك الله عليكم. شحال دارت هذه ساره؟ 3000. 3000 دينار. 300000 300. 300000. اللي intéressée تجي مرحبا بها. اللي intéressée تجي. مين نبدا صراحة بالصغيره ولا بالكبيره؟ كيما بغا خاطرك. كيما بغا خاطرك. شوف بيجاما راهي ما شاء الله، body قصير liquette 3 pièces، زاكي 3 pièces ديريها لهم même prix. شحال؟ 3 pièces. 3 pièces شحال بعناها؟ 90 solde promotion. كيرات تبداو الفيديو حتى la fin تفهمي اختي شكاين. تبارك الله عليكم ومرحبا بالجميع. كون ندير كبيرة. هاي هاي الله يبارك بارك الله. حلوكم غير حبه. هذه 3 pièces، تجي قطيفة، هذه قطيفة خفيفة. ايوا يجي فيها bustier، ها هو le bustier تاعها، ها هو الله يبارك. ها زوقوا لكم شوية. ها عندنا فيها البونطالون تاعها الله يبارك تبارك الله يا رب ما شاء الله. تلبسيها تتأنقي مدام. وعندنا ال peignoir تاعها والحزام. ال peignoir عندنا ال peignoir والحزام الله يبارك. ها ال peignoir تاعها جاي طويل شوية ولباس ما شاء الله، لباس الله يبارك. فيها les couleurs بها بالحزام تبارك الله. عندنا فيها هما les couleurs تاعها، هما تعجبها couleur دير capture باش تعاوننا. حاجة دير لنا capture صح. ال prix بقوة. prix شحال؟ ديرهم شوية سومه صافي. بيجاما 3 pièces 80000. بسيختي 80000 غير اللي ما بغاش تلبس. هذه هي صافي. صح روحوا motif واحد اخر يا رب. ها ما تراطي ما تفوتي. هذا رابو تاعي ماشي خياطة او جولة، راك تشوف هذه راه لاباس على الماركة، راك تشوفي la finition اختي قطيفة ما شاء الله. ها هو ال pull تاعها وها هو les collants تاعها، فيها les couleurs الله يبارك. يدو لباسها 80000. عندنا هكا في الميكي ماوس 80000 مدام. غير جري غير جري يا رب. عندنا هكا في bleu nuit. حلو لهم هذه ساره؟ حلو لهم هما كاع شابين. شوف اللي intéressée تجيب 80000 وتجي تجري يا رب. راكم تضحكوا بين عارف راكم تضحكوا. هذه الشابة يا رب يا رب. assortie مع تيليسا ما شاء الله 80000 الله يبارك. زين عندنا هكا في الاريه هذه، هذه غير هي، هذه هذه غير هي صح، رشمه مختلفة. زين عندنا في الزر. لا هذيك liquette زيك خلينا نبقى نقولوا هذيك liquette 8000. ايوا صحيح 8000 8000. سيري سيري اختي، تبغي liquette تبغيها كثيرة شحال؟ 8000. ونقول لك ال col تاعها ماشي اوج يا ضرب 50 mille راهي في la fin يا ضرب الله يبارك. فيها les couleurs ما شاء الله. شحال هذه ساره؟ 90000 80000 80000 80000 كاع 80000 كاع. ها بابي يا رب. كاين اللي ما يبغيش تريكو قصير، جبنا لكم تريكو قصير وتريكو طويل. liquette. بها بالكولون. شحال صاروا؟ 80000. 80000 بيجاما كاع دايرة 80000. اليوم كلشي 80000. هاي تاع الزاف. هاي نزيدو حلو لهم حبه منه. ايوا مازال الخير مازال. ها هو الخير مازال على حسابنا. الحمد لله. ندورو غير على حسابنا حنايا. حنا غير ما قدناش دوك باش نعلقوهم كاع، ما حنا ما نقولوش هاد الصوالح. ياضرب الله يبارك. شحال؟ 80000 بها 80000 قال شي عند VIP. 80000 قال شي عند VIP. هزين هزين ها هزين. ياضرب فيها les couleurs. موديل ما يشبه الخو و couleur ما يشبه الخو ثاني. ها ال marron تاعها شحال صاروا؟ 80000. 80000. اجري اختي 80000. zéro défaut. قرب لي تشوف باش يكونوا في الصورة. ما تلقي خيط ناقص اختي، ما تلقي عفسه مانيش عارفه مطردقه. الله يبارك. c'est-à-dire la finition والسومه. عندنا الفاندي هذا ماشي كيفاه ولا بالي واه 80000 ثاني. خلي ديرهم لي كاع 80000. وعندنا تاع 50000. دوك نروحوا تاع 50000. يلا يلا ها شباب بزاف. ها هو اللي تاعها. طيب فيها les couleurs الله يبارك. حطيتها هما les couleurs تاعها. المهم chaque motif راه فيه les couleurs وصافي. كاع les couleurs. المهم بيجاما كاع شحال وتقلش بيجاما ما تبوجيش. 80000. ما تبوجيش صافي، ما تبوجيش. خليني ندبر راسي ما تبوجيش. يلا ها هذا الفندي في الكبير. يلا الفندي في الكبير. هيا لي بها طلعي هاك بالبونطالون تاعها. هاي تبان والله ما شاء الله. ها مالي couleur تاعها ثاني. اما هذه تستاهل 100000. شا ولا رانا متهلين فيكم. هذاك صاي فوتناه. هذه فوتناه؟ واه صح. هاي فوتناه normalement. واه فوتناه صح. زيد زيد من تحت. هذاك 50 من تحت 50 خليهم على جهة. هذا 50 خليهم على جهة. هذا 50. طيب هذيك الباله كاع فوتها. هذه باله كاع 50. واه هذاك الغوج هذاك الصغير فاندي. هذا وين؟ هذاك واه هذاك ثاني 80. باش ما نخلطولهمش 50 مع 80. هذا هو. ميكي ماوس 80000. les modèles هادو كاع راهم دايرين 80000. مرحبا بالعالم. la livraison 50 ولاية. شوفوا la finition ما شاء الله. اللي بغا يتواصل معنا الجملة مرحبا به. كنت تشوفوا الشيره. يلا هادو كاع 80000 فيها كلشي 80000. لا هذاك ما حليتوش، هذاك حليتو. عاود شوفي لي هذيك البلافونها. صافي كل motif نحلو لكم حبه. يا ضرب الله يبارك. ها فيها les couleurs روعه. 80000 باطا. زين هذه حليناها صراحة. ايوا هذه حليناها صح. هذه خليهم على جهة، هذه خلي لهم الكطر كاع. هذيك الباله خليها على جهة، كاع هذيك الباله خليها على جهة. sûr واه sûr هي روح. زين غادي تقلشوا معانا، تقلشوا. يلا تعال هذا. قلت لك كلشي 80 اللي راكم تجهزوا. قلت لك كلشي 80، كلشي 80. ها هو ها ال pull تاعها وها هو السروال تاعها في ال arrière. بلا عليك بيجاما 300000 ماذا 80000. الله يبارك. زين ها في les couleurs. ها زيدو حلو. تبغي arrière في الغليظ وتبغي arrière في الرقيق. شحال صاروا؟ 80000. يا ضرب 80000. مرحبا بالعالم. زين حلو هذه. هذه اللي هي هذه كيما راه لابسها الماركة. فيها les couleurs الله يبارك. روعه روعه روعه. شحال صار؟ و la finition ثاني والله ما شاء الله. زعما بالتالي ما تستاهلش 80000. بزاف يبحثوا البيجاما. شحال اللي صار؟ ما تستاهلش 80000. يلا وعلى بالي راني دايرت لهم ال retard على اللي يربحوا، بصح اليوم ان شاء الله نكمل اللي باقي تاع البدعية. هاي فيها les couleurs روعه ثاني 80000. عندنا هكا بالغوج 80000. عندنا هكا الصافي كل couleur كي داير ماذا. عندنا هكا الاصفر هاي لبستها كي دايرة ما شاء الله 80000. تبارك الله. زيد هذه طاي هذه هي. روحوا لهذه. هذه فيها كامل لا كامل. هذه غنية هذيك تاع خالد. لا ولا خالد لا فيها غزاله هذه. يا غزاله يا غزاله. يا رب 80000. مرحبا بالعالم. فيها les couleurs ثاني. ها عندنا الغوش تاعها الله يبارك. عندنا ال marron بارك الله. ال vermicelle. ما شاء الله. ال rouge ça y est، marron ça y est، هذا الموديل ça y est. هذا غير هو ياه؟ واه غير هو. هذا غير هو. زيد. جبنا لكم variété شابه تكون في البيجامه. روحوا تاع الدب، كيما ديك الاغنية تاع الدب طاح، الدب طاح، وين طاح؟ طاح تحت. ياضرب 80 فيها les couleurs، عندنا فيها في ال rose ما شاء الله، وعندنا فيها بال gris الله يبارك، toujours كاع فيها trois couleurs، وعندنا هكا بال marron كيما اللي حليتها. صح ça y est، هادو ça y est يا ساره. روحوا الدب كبير، هذا الدب مخلط مع بابوري. صح شيات اللي يبغونا يبارطاجونا الفيديو، وثلاثة اللي بارطاجو ثاني يفرح فيكم، ثلاثة يدو بيجاما كيما هكا. يضرب هاد الدب الكبير. نعاودو نقولو zéro défaut، la finition ما شاء الله، zéro défaut وب 80000. وانت بها هذه مدام وين؟ ها مالي فيها les couleurs الله يبارك. عندك هاكا في البابوري toujours يجي فيها trois couleurs، وعندنا هاكا يلا ها profitez ب 80 خير من لا دوك 80 الواحد يدي زوج ثلاثة، عمري فاليستك وان شاء الله ربي يسهل لك. يلا مازال كاين 50 50 والله لا حاجة ما شاء الله. ها تاع 50 surtout 14 15 راني جايبكم حاجة شابه. هذاك في الليكات normalement تاع الساب كلشي 80000 ليكات ساب طويل 80000 وعندنا 50. المهم جيبي 80000 وواحد. ها 80 مدام تتأنقي عندي. ياضرب هاولي دوك نحطو لكم تصاويرهم، وهاولي السلوه تاعك تصاويرهم. واه هذه ما نخافش عليك انت، والله ما نخاف عليك. عندنا فيها في الفار هاولي في ال militaire، وعندنا blanc كيما اللي حليته، وعندنا زين بال mauve بال rose fuchsia الله يبارك. زين شحال؟ 80000. زين روحوا دروك. هذا جبني ميكي ماوس هاي عجبني ال vert. يا هذه 0.5 défaut صايني نعرف شاري شاري شاري. هاي 8000 هاولي تيكون تاعها، وهاولي السروال. جيبي 130000 بيجاما ليك ولبنتك. هاي هاي وحده تاع 100، وحده تاع 80، وحده تاع 50. هي ماذا روحوا لهذه هذيك 50 50 خليها شوية ديال. هيا روح بربري، هيا البربري، هيا البربري في الكود، بربري super good هذه. يلا ها قادرة la finition الله يبارك. السلوه تاعها باك تقولي ما تجينيش ولا يا ضرب عليك كونو. ها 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 يا ضرب ما شاء الله تبارك الله. شحال صاروا؟ 80 80. عندنا فيها في ال rose هاي جنبي غاية في ال gris زين، وعندنا البابوري كلها تاع هذه هاي هذه تبارك الله، وعندنا noir صاروا les histoires، وعندنا في ال black في ال marron صاي تبارك الله. زين هذه بابوري اللي موراها هذه هذه ولا هذه شي كيما الاخرى؟ لا لا واحدة اخرى، واحدة اخرى. صافي كيبقى شتهم صراحة، كيبقى شتهم اليوم. نبيتهم يقلشوني يجوا يشرو. ياه تيقلشيهم وخليها على الله. سبحان الله ونعم بالله. قال لك الشمس كتطلع طلع على عبد القا وقدورو بن عمر. يلا شحال صاروا؟ 80000 راه كاين. صاي دايرها لكم كاع 80000. مادام تجيبي 80000 وروحي تقلشي. مازال هذاك موديل واحد اخر normalement. هذا غير هو صار. لا لا محلى هو. هذا الزبغه في الليكات. تبغي قصيرة تبغي طويلة قلب. 80000. ها وليتي الليكات تاعها. شحال صاروا؟ 80000. 80000 وها ولي السلوه تاعها. 80000 يا مدام. وراه فيها les couleurs الله يبارك. دروك روحو 50000. صافي هادي فيها 50000 وكاع صاروا. كاين اللي تبغي حاجة خفيفة، كاين اللي تبغي تشري بنتها. 50000 وين تبيها انت؟ 50000 قولوا لي وين تبوها. ها يلا تبغى يا ساره 50000 فيها كاع les couleurs. عندنا فيها في ال grenat ها الغوش تاعها زيد المطاب ما شاء الله bleu nuit الله يبارك كلها تاع بيضرب. شحال كلشي صاروا؟ 50,000، 50,000. روحوا ل Burberry. les motifs كاع اللي غادي يفوتوا دروك 50,000. ها هذه Burberry مخلطه بالميكيات. وهذا tissu فيها la dentelle و manches longues. و tissu يمشي كي تلبسي تجيب لك الحكة. الله يبارك. ها كي tissu تلبسي يدير لك الحكة. ها السومه تاعها شحال ساره؟ 50,000. 50,000. راه فيه les couleurs الله يبارك. يا راه les couleurs تاعها ما شاء الله 50,000. زيد هذه صاي noir كثرت لكم منها. ها noir كثرت لكم منها. شاف النقطة النقطة ثاني كاين اختي ما تدريش هذه شيرات بارطاجونا هذا الفيديو ثلاثة اللي بارطاجو بزاف. ارواحي اختي des pyjamas يا 50,000 شابه ولا لا؟ ها بها بالسروال مرحبا بالعالم. يا درا ال gris. ها فيها ال noir وفيها ال cassis وال vert تاعها الله يبارك. زين عندنا هاكم تشبه لتاعي تشبه بيجاما والله لا بغيت نقولها تشبه بيجاما تاع صاله هذه. يا رب الله يبارك. خمو كيف كيف ما تخميش. يا رب راني نعرف معليش. شحال؟ 50,000. مرحبا بالعالم. اي هذه سيليما والله لا شابه بزاف. هذه الله يبارك. يا رب في الغوش ما شاء الله. عندنا هكا في الاريال. ها الاريال تاعها مدام روحي وتوشي tissu مثالي 50,000 الله يبارك. 50,000. في هذه couleur ثاني ما شاء الله بال moutarde بال rose بال ariel بال grenat ariel بال noir. ارواحي اختي ارواحي. وشي يلمهم ما تضيعيش ما تضيعيش. وشي يلمهم سمعت؟ ها وشي يلمهم يلا هذه يلا. ها وفي ال manches longues وفيها la dentelle وب 50,000. ها يا راه فيها des couleurs ما شاء الله. صرف اللي بقى لك اليوم جيبيه وروح شري بيجاما عند انا فيها ها ال rose تاعها الله يبارك bleu gauloise ما شاء الله. ariel بال grenat الله يبارك. هذه صاي وليتها صح. عندنا ثاني في ال ariel كاين اللي يبغي simple كاين اللي يبغي حاجة chargée كيما تبغي كيما تبغي اختي ارواحي مرحبا بالعالم. ها ال ariel تاعها شحال؟ 50,000. 50,000 بها بالسروال الله يبارك. عندنا فيها ها bleu ciel وها الغوش تاعها وهي يما على الموطار. طيب زين هذه بنقطة مازال فوتناها. ها فوتناها فوتناها هذه صح. فوتناها صح. هذه صاي وهذه صاي هذه هذه وهذه صحاب 14 15 16 50,000. 50,000 مدام ارواحي. ها خملي عندنا واحد دي من عندنا خملي عندنا. ها باينة بلي غادي عندنا شحال؟ 50,000 الله يبارك. عندنا فيها les couleurs سيليما cassis تاعهم زين. عندنا بال rose بالباربي ال design تاعها يتبدل. عندنا سبونج بوب ما نعرفش كيسمى. يا رب تبغي الورد كاين يا رب ما شاء الله. شحال هذه ساره؟ 50,000. راه فيها كاع les couleurs. تحل لنا واحدة اخرى زكي. ها تحل لنا couleur واحدة اخرى. ها ال jaune صايش حليته. هذاك لا في يدك هذاك تاع هذاك الاول هذاك شغل شفته عجبني. هذا المفقود هذا يا ضرب حاجة نقيب 50,000. يا ضرب شوفي ما شاء الله الله يبارك. 50,000 راه فيها كاع les couleurs. شيرات بارطاجوا لنا هذا الفيديو ثلاثة اللي بارطاجوا بزاف يربحوا بيجاما بيجاما بيجاما. تبارك الله عليكم. المفقودة موجودة عند VIP 300. تبارك الله عليكم.